صغير يطلب الكبر، وشيخ ود لو صغر، وخال يشتهي عملا وذو عمل به ضجرا. ورب المال في تعب وفي تعب من افتقرا، وذو الأولاد مهموم وطالبهم قد انفطرا. ومن فقد الجمال شكا وقد يشكو الذي بهرا، ويشقى المرء منهزما ولا يرتاح منتصرا. ويبغي المجد في لهف فإن يظفر به فترى، شكاة ما لها حكم سوى الخصمين إن حضرا. هل حاروا مع الأقدار أم هم حيروا القدر؟ هل حاروا مع الأقدار أم هم حيروا القدر؟